23. 23. قلنا دوران الصدر 86. 86 على 4. 21 ونص. ها 21. 86. لازم انتو لو كان عندنا الموديل. 21. ها 21 ونص. ديري باه يلحق. normal، على بالي بلي ما تخافش عليك. صاي شوف نحط الركبة. الركبة غادي ندير لك الورده numéro 1 تساعدك. نديرها لك من l'arrière ومن قدام، ولا ندير لك الظهر مبلع ولا ظهر مبلع. ظهر مبلع صح. هنا شنو قلنا في الورده numéro 1؟ دو 18 ولا 20. انت شنو تبغي؟ 18 مليحة هي normalement 20 باش الورده تخرج مليحة، فهمتي؟ صح. غادي تجي مع معليش ال réglo. نديرها ال réglo ها نديرها طالعه شوية. 2 سنتيم. bon انتي تاعك الاخرى حاله خاصة. شنو قلنا؟ ندخلو ب 2 سنتيم. ندخلو ب 2 سنتيم ونخرجو ندورو. نديرو بحال على هكا ال patron نستغناو عليه. صاي شحال قلت لك نخرجو هنا؟ 2 سنتيم. حددت الابر تاعها. وعرفت نرسم direct. هذا الظهر. انا البنات هنا مانيش نهضر ومانيش نوصف شنو ندير، هاد الصوالح كاع فتو عليهم ياك. هنا شندورو؟ شنو كي باغيتها؟ لا ماشي الركبة مازال باغيتها évasée très large هكذا. شوفي مليح. ها نزيدو شوية الصدر. لا مع تجي large شابه ياك. تيه كاع مازال ما وصلناش 2 سنتيم خير. شحال طول؟ قولي 147. شوية قصيرة ولا كاع طويلة؟ شوية قصيرة ما تبقاش. زيدو 2 سنتيم. الخياطة نحاولوا نلاقوها مع الخط التحتاني. نفس صحيح؟ نعم. 2 سنتيم. صحيح مفهوم. هذا هو ال patron تاعنا تاع المتربصه مريم. la taille تاعك مريم 38 38. 38. صحيح. هذا la taille 38. نعاودو القياسات مع بعض. قلنا عرض الكتف على 2 20 سنتيم تقسيم 2 20 سنتيم. التركيز تاعنا 23 سنتيم. قلنا دورة الصدر 22 21 ونص في 4. 86. 21 l'essentiel 21 ونص في 4 اللي هي 86 دورة الصدر. bon هنا ما ال évasé ما نحتاجوش الخاصر، شفتوني ما درتهاش، ما نحتاجوش الحوض. صحيح. عنق الظهر دخلنا ب 4 سنتيم والعرض 8 سنتيم. هذه واضحة قلنا ما تتغيرش à part الا بغيتي الظهر عريان. مفهوم؟ غادي ترسليه لي. صح. كون صورتي portable. معليش نرسلها. صاي الرقبة تاعنا هودنا ب 18 البنات. هنا راني ن éviter في هذه مانيش نحسب فيها بس غادي تنقص. ورسمنا ال patron تاعنا. هنا غادي نقص الكتف ونحبس. صاي هنا اش غادي نديرو؟ نقلعو les نديرو la découpe princesse. صافي شا غادي نديرو دروك؟ سما الخصر نديرو طول الحزام تاعك مريم 37 طول الحزام. عطوني هنا صحيح. شنو قلنا؟ نهبطو 20 سنتيم. ندورو خط الحوض تاعنا. bon كمبتدئات نعتمدو على المسطره المنحنيه والكوس. رسمنا الخصر تاعنا ورسمنا الحوض تاعنا. سمحيلي شنو نديرو دروك؟ نرسمو خط الصدر تاعنا. تركيب. شي تحتاني؟ لا تحتاني. صاي هذه الزيادة قلنا تاع الخياطة، غادي هذه ما ندخلوهاش في الحساب. هذه من نبغوا نديرو la découpe تاعنا. صاي هنا نجو المسافة هذه تاع الصدر نقسموها على 2. قلنا شحال عندنا؟ 21 ونص. نقسموها على 2 هنا حاله خاصة مريم. هنا حردة الابط تاعها تجيها سوا سوا مع الكتف. دخلنا في الكتف 2 سنتيم وخرجنا في الصدر 2 سنتيم. صافي المحيط الصدر تاعها غادي يتغير والكتف تاعها غادي يدخل على الحساب المعتاد. صحيح؟ هنا نجو 23 دروك 12 كانت عندنا 21 ونص. ها 23 ونص parce que هنا اللي خارجه بزوج ونص. صحيح؟ حنا هنا راه عندنا 24. 12 شحال نقسموها؟ 12. شنو نجو نديرو دروك؟ la découpe نهودو ب 10 10 سم. la découpe في الاول كاع شنو نديرو؟ نقيسوها normalement هنايا. لا ماشي قبل نزيدو pince. ها خصر باش نديرو les pinces 14. نقسمو نهودو حتى لتحت. ندورو من نقطة هذه اللي درناها قسمنا محيط الصدر هنايا الربع، ماشي محيط الصدر كامل، هنا الربع اللي رانا نخدمو به قسمناه على 2 باش نديرو les pinces تاعنا. قلنا بالكوس نديرو زاوية قائمة نفوتو على الخصر، نفوتو ما تنساوهاش هذا الخط قلنا وهمي بصح اساسي هذا. صحيح؟ هذا الخط وهمي ما نحتاجوش بصح اساسي. هنا نقطة اللي تقطع ال pince مع محيط الصدر ياك، هذه النقطة 1. هنا 2 النقطة اللي تقطع محيط الخصر مع ال pince، هذه 2. هنا النقطة اللي تقطع ال pince مع محيط الحوض، صحيح؟ 3. حنا في هاد النقاط 1 2 3 نحتاجو ذي، هذه هي الصح. صحيح؟ نخرجوا بواحد. هنا شندورو قبل ما نخرجوا بواحد، حنا هنا رانا محتاجين la découpe. صافي ماناش محتاجين les pinces. غادي نخرجوا ب1 سنتيم يمينا ب1 سنتيم يسارا، نحتاجو المثلث هذا حتى النقطة اللي تقطع محيط الصدر. صحيح؟ قلنا 1 سنتيم يمينا ويسارا. انتي مريم، les pinces تاوعك بغيتهم يهبطوا حتى للحوض ولا يهبطوا غير ب 10 سنتيم؟ 10 سنتيم. غير 10 سنتيم هي الاحسن، 10 سنتيم. هذا القياسات الصغيرة تاع الكوس، صحيح. بصح هنا مادام رانا محتاجين la découpe، صافي نطلعوا حتى لهذه النقطه، النقطة 1، نرسموا ال pince التحتانيه. لا، هاد الصوالح قريناهم البنات، رانا نطبقوا. Voilà، ça y est، نجو هنا البنات، عندنا هذه الزيادة تاع الخياطه. حنا كي نحسبوا la découpe نحسبوها من، ça y est، نحسبوها من حردة الابط تاعنا الاصليه، بصح ماشي كي نحسبوها هنا ça y est نديروا الرسم تاعنا هنا، لا، نكملوها من الحسابات تاعنا، نديروهم بحردة الابط الاصليه، ما نديروش بالزيادة تاع الخياطه. Ça y est، نجو هنا نحسبوا نقطة 14 سنتيم من الكتف، نهود شوية. Ça y est، النقطة تاع 14 سنتيم هذه شحال نديرو دروك؟ 1 سنتيم ونضرب 1 سنتيم نخرجوا بواحد واحد. نديرو بعض. نديرو la découpe تاعنا. Voilà، هكذا نتلاقاو حنا والنقطة. Ça y est، النقطة رقم 1، نجو هنا نخرجو ب1 سنتيم وندخلو ب1 سنتيم ونرسمو la découpe تاعنا. صاي، مفهوم؟ هنا نجو نكملوها بالزيادة تاع الخياط. المتربصه مريم، la taille 38 بالقياسات المضبوطه زائد حق الخياطة ب la découpe princesse. Ça y est، حنا حق la découpe شا قلنا؟ وانا نزيدو. ها؟ نزيدو سنتيم. بصح انا البنات هنا ما نزيدهاش، علاه؟ باش تجي شوية منا ثم كنا serré عندنا. باغي تجيها serrée عند الصدر. علاه هي ما عندهاش الصدر؟ المتربصه مريم ما عندهاش الصدر، فهمتي؟ هيا لو كان نزيد هذيك الزيادة غادي تجي bizarre، غادي تجيها عريضة هنا من محيط الصدر للخصر. Ça y est مريم، صافي، ما نزيدوهاش. انت ديري la découpe تاعك normal، راها مرة من قدام، فهمتي؟ زيدي 2 سنتيم تاعك تاع الخياطة عادي. Ça y est، مفهوم؟ نقصو، ما درناش الطول الاصلي، الطول الكلي. 134. 174. 174. ياه، 174. 147، 147. 140، شنو هي 140؟ انت بنتي 147. كون قيسوكم ما نقولوش هكاك. 174 اختي، من نوصل؟ انا دخلت في هذيك الزيادة خاصها تجي خفيفه. هاي توش على الكفة. قدام ما راهش كيف كيف، قدام تفوتي على شي بزاف هاد الصالون. طيب، لا لا لا، ما يقولش. شحال يدير المتر؟ 460. هنا نطلعوا ب 4 سنتيمتر. هذه ما نحسبهاش. شوفوا مليح، شوفوا مليح فاطمة، هذه ما غاديش نحسبها بس غادي تدخل في الكفة. صحيح؟ ما غادي نحسب منا لهنا 4 سنتيم تاعنا غادي تطيح. même كي ندير المنحنى غادي ندير معاه هذا الخط. صحيح؟ بصح رانا زايدين حق الخاصة في الخياطة. القص غادي نقص هكا. صحيح؟ غادي ندير تاع الظهر باش ما ننضموش. نديرها الورده. صحيح؟ راكي تشوفي ساطع هنا البنات، ساطع هنا. راكم تشوفوا بلي بدلت الطريقة تاع التبطين. راني حاطه باغي نقيس وباغي نقص. ساطع هنا ما يتكسلش. صحيح؟ صافي ما كان له نخافو، ما كان له نحط ومن بعد نخيط ومن بعد نقص. نقصها على حساب عنق الظهر ومن بعد نركبها. صحيح مفهوم؟ صح صح صح. طباشي ها هي. وكنت قادرة كاع ما نديرهاش تحتها، ندير بالقياسات بالمسطره وندير المنحنى تاعي ونقص عادي. غادي نوصلها كاع ديال. نقصوها كاع ديال كيما هكا. ماشي معناتها ما نديرلهاش ال zigzag، la finition فيها. كي تشوفي ساهله هكا ياك، بصح في القماش اللي ما يتكسلش كيما الساتان كيما الكريب كيما هنا. هذه زدناها. صحيح؟ هذا هو الطين تاع الظهر تاعنا. غادي نضربو نقصو les pinces. ندير الشباك الامامي. لا عطوني استنى الساطع يزلطش وينخاف. دير فيه حاجة هكا ولا هكا وكل يبس. تصوري؟ هنا كتبغوا تقصوا غير بالعقل، ولا ديفيو في حاجة ولا شي روح. صحيح؟ مفهوم؟ هنا قلنا automatiquement كي تقعدي تخيطي تبقى شوية زيادة منا حرفو سهل. انا غير ال manche مريوحه عادي، ال manche مريوحه عادي كيما يديروا شوابين كيما يديروا. الخطرة الجاية نهار السبت نصور لكم كيفاش خرج في البداية تاع المتربصه. هودنا 18 سم. 18 سم. شنو نديرو دروك؟ نديرو زاوية قائمة نقسمو على اثنين. قلعاتها. ولا 2. شحال نحطو هنايا؟ 14. 14، 12. عاودوا الدرس، حطوا، ديروا كي الدرس هكا. منا. هبطوا 12 سنتيم، غادي تجيك صغيرة شوية، تا ولا ماشي 20 سنتيم، صحيح؟ لا، 24 سنتيم ماشي 18 سنتيم. شوفي كي جات باهية، صحيح؟ تجربه الصدر تاعها. حنايا في الخريطة. ما عندهاش الصدر. نديرو ال bombé شوية. صحيح، ونجو هنا ثاني نخرجو bombé. هذا ما تقولي لا نقص لا والو، قبلي. ديري تحت التبطين. ديري تحتها التبطين تاعك، les épingles، تبعي الخياطة ومن بعد قصي وديري كيما موالف. شايه الظهر ساهله، puisque ساهل وساتان اصلا بطريقه. هيا خياطة دروك، شكون اللي تعاونها؟ وحده تخيط جهة وحده تخيط جهه. عاونك تخيطي؟ ايوا. نفصلوا les manches، نفصلوا les manches ولا كملوا الخياطه؟ ها. كملوا التفصال كاع. نكملوا كاع التفصال ومن بعد نبداو في شوفوا يا شوفي، هادو les chutes ما تضيعيهمش، هادو يجبدوا لك حاجة طرحها، صايب. ديري شوية حزام ولا انا قلت لك ما هي لا غير لا، هذه هذه دروك قيمه، حزمه من الكتان، حزمه تاع كور. حزامة تشريها، حزامة شريها هذوك تاع ال cordon، شري وحدة خفيفة هكا simple تجي حية. راهم يديروا 25. لا. لا، هذوك تاع ال cordon، تاع cordon شابين، تجي فيهم من فوق من قدام هكا les strass كي ال galon، ومن ورا دير الحزم. 23. 23. يا تعرفي. ها؟ 3 quarts، 3 quarts. بغاتها 3 quarts، 40 سنتيم. عنده وين بغات الطول تاعها درتها. انا قلت بالك هي دايرتها هنايا، دير هذاك الاسواره وديرها بوفا هنايا دير. ما بغاتش، قالت لها عايشه نديرو تاع هذاك التشرشيف، هي بغات ال simple. ça y est، هنا البنات كي نبغوا نديرو ال bombé bon 120 سنتيم، ندير البلوك شوية، ما نديرش serré، 32 سنتيم على 2. هنا الزند علاه ندو القياسات تاعه؟ الا كان عندنا ال manche يحبس هنا ماشي هنا، مادام ال manche فايت المرفق ما نطيحوش فيها، ما نطيحوش فيها، ما نحتاجوهاش. direct دي الطول تاعك ودي العرض تاع وين يكمل ال manche و ça y est، راه هنايا. ça y est، ولا بغيتيه très large صافي تعرضي الكتان. تما دير اسواره. كي بغيت ديري اسواره. ما غدير اسواره واه. parce que ال bombé استاذه يجي مع الاسواره. تجي مع الاسواره. ça y est، صاحب الاسواره لو كان بغاتها هنا، انا راني معاها في هذه الهضره، صح بغاتها في ال 3 quarts وهي رقيقه غادي تغبنها، لازم تجي sur taille، لازم هنا تحبس باش ال bombé يبان، فهمتيني؟ واه، لازم هنا تجي مزيان. صح، هذيك تجي شابه في هنايا تبان كبيرة. ça y est، مفهوم؟ هنا كيما البوندانات، جوج ديال البوندانات. ديري بهذا. ها دير fléchette، هذه ثانية باغي تخرج لي fléchette تقريبا، هي خليها. شابي. شي بالك. هذيك. قال هيك كنتينا وهي ناضت تجيب في 3 متر. لا، تخدمها بوندغوف. ديري، لا، ديري غوطه بنوته، عندها شكون اللي باغي يتقاسم معاها عندها. تخدمي بها تجي شابه. ها شو قلتي؟ الفيديو كان حابس. صورنا شو درنا قبل؟ si bon. تدينا 10 سنتيم الصباح 4 4 و 4 و4 على صافي 8 و2 سنتيم تاع الخياط. راكي تشوفي شوفي وين جينا نديك هذا. من بعد ندخلو في الخياط. صاي عطيني تشوفي ذراعك. صاي لازم تجي يخرج parce que هذا الاخر هذا ذراع ماشي. فماك ما تخافيش. صاي تسمع صاي مريم سمعتي بتعيد حتى تخيطي انت يا عائشة؟ تصور. شو بتصوري؟ قصيتي منه ومنه وخليتي les coins، les coins هما الصح. يخرجوا. صاي هاي. Bon هنا رانا نحدو في الرقبة، مانيش باغي نخيطو، باغي نخدموها غير بالحداد ولصقوها بالفيزلين. باش يركب عليها ال perlage يجيها سهل. اختي صح اختي des fois هنا شفتها ان شاء الله يا ربي. صاي كي تصوري ديري شوفي هاد الهضرة كاع صورتيها؟ لا هذا بنت. هيا ال manche تاعنا ها هو البنات. فصلناه، درنا الزيادة تاعنا كيما فصلناه، درنا الزيادة تاعنا تاع ال bombé، درنا les plis تاعنا، ركبنا الاسواره هنا، حددنا غير à peu près، من بعد عاودي حديها و ça y est même les plis ça y est. دروك نجو نركبوه في حردة الابيض تاعه. Bon غادي نقلبو نديرو الوجه على الوجه كما تعودنا في اي manche، ندورو حردة الابط هذا هو نديروها باش نسهل. حردة الابط مع حردة الابط تاعها، وندورو الجهة الثانية مع الوجه اللي مقابل ليها، ونكملو عفوا وندورو الوسط، ندورو وسط الكم مع الكتف صحيح، ونكملو نركبو ال manche تاعنا ب les pinces. خليها ما ديريش pause باش يجي كلشي مفهوم. هنا قلنا ال manche bombé نحتاجوه في كيقولوا في البدعيات تاع القيمة، بدعيات ولا الجبب تاع القيمة، نحتاجوه في les soirées، نحتاجوه في الكراكو صاي. ودرك زعما راهم يديروه في les robes، راها à la mode. ها واه صاينين يشوفوا في الفيديو. واه معروف هضره تاع les plis هادو البنات كي حطينا هنايا المنتصف تاع ال manche مع خط الكتف هنايا، les plis الجهة اليمنى نديرو les plis يشوفوا في الكتف، في الجهة اليسرى ثاني نديرو العكس، ثاني نديرو les plis يشوفوا في الكتف. هنا نتوما راه تبان لكم بلي راهم يشوفوا لتحت هكذا، صافي ندير فيهم يشوفوا لتحت، mais كي نقلبوا ال manche تاعنا غادي نصبوهم يشوفوا للفوق. من بعد كي نكملوا نفهموا، هذه مهمة. الا درنا les plis يشوفوا لتحت الحردة الابط ما غاديش يخرج لنا ال bombé، غادي يخرج manche normal ب les plis تاعه. صاي مفهوم؟ نكملوا هنايا كلشي راه واضح وكلشي راه بالتفصيل الممل. Voilà. شحال قلنا؟ واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. هنا شوية زايدة هذا ال pli، mais كي نخيطو ونقلبو ما تبانش. هذا ال pli برك اللي جات شوية عريضة عليهم. صاي اماني التالي منا اللي غنديرو خمسة تاعنا تاع les plis. شوفوا الاتجاه، voilà ها هو الاتجاه تاع ال pli من الداخل، راه يشوف للكتف من عفوا من برا راه يشوف للكتف، من الداخل راه يشوف الحردة الابط. دائما نديرو العكس. voilà فيديو. voilà bon هاد الهضرة اللي غادي نهضرها دروك غادي تقعد في الفيديو، ما نبغي حتى خياطة تجي تتفهم عليا في التعليقات. ما عجبكش الفيديو فوتيه، صاي. هاد الهضرة اللي نهضر فيها انا وهذا التفصيل اللي ندير فيه للمبتدئات ماشي للخياطات المحترفات، كل وحده وطريقتها كيفاش دير ال bombé تاعها. انا راني نحاول نبسط الامور للمتربصات تاوعي، وكل وحده حره. ها لا غير في التفصيل، فهمتي؟ غير في التفصيل كل وحده وكيفاش دير. دقيقة نوقفوا منا باش تجينا ساهله. voilà هنا رانا موسعين، هنا رانا هذه رانا مكبرينها شوية، نعاودوها باش نطوحوا فيها. هديه.